راح نسكنوا عند بيت بيتو. وعلاش؟ بابا روح من فرنسا وجاب صوارد بزاف، على بالك بلي شراو فيلا في Beaumarchais. على هذه ما عدنا نشوفوا فيها. ما تقوليش مبروك عليك. مبروك على مي بيتشو كي رحت من village négro للجنة، اما انت رايح من القربي للقربي. واش نديرو في النوار ولا كان كاطو خير؟ اسكت علينا، دوك نجوزو لل pâtisserie ونشوف الكاطو تاعك هرجنا. هذاك الاستعمار نهار طول مقابل سمشوات على جال خبزه. اسمعك على جالي دبر 30,000 في الشهر، كل ما عجبكش الحال خدم على روحك. ما عنديش المالية كيما انت يا راجل. دبر فيا تلقت. ما عنديش فكريات كيما انت يا. شت فكرة اللي يتبعوا ما لا خدم واسكت. نعل بو هذا الراس. سيسي لازم تشوف زرع قبل ما يحصدوه. زعما دبروا لي 5000، 5 زي 8 13. إيه شحال مازال بزاف. شحال يا ولاد؟ طيب 3000. واش عند بالك ماريكاني انا؟ كانت امريكاني خلي ولاد امريكاني ياكلوا. هيا 2000 فرنك وندي عليك زوج. واحد الله زوج 3000. عندك الصرف؟ لا عندي. هم جو هم جو هم جو هم جو. كي الناس ومصرف في المونوبري. مثلا عندك الحق كله بحر. واش والو؟ حبيت ندخل في الوضع. يا رب هاي. والآن اللاعبين تاع الوفاق بعد تسليم الكأس ينطلقوا، راح يكون هكا هداف فريقه وهداف الفريق اللي سمح لفريقه. يا اخي مازال هذاك المعوج يمدلكم بالكريدي. مالي مدت لي الصور. يا كاين اللي يديروا حفلات كاملة على ولاد بكير في. هذاك مستكين دي بون. حنا عندنا مصطفى، عندنا علي، وانت عندك السر في يديك. دابور ما زيدش نمد الصوت ليما خلاص. انا عندي 8000، يا ربي وقت نلحق 80,000. هاي بدات على هذه ما نمشي معاك. اسمع انا بتيت كنت نحلم ملايا مشي خير. خاطرك بلا ملايا تديها لبريج باردو. انا شتي شوف امك بلا ملايا. ما عجوزه واش عليه. كي ولدت شديك متى ما لا يكفى مواسيه. هاي اجري صالح. هذا بليس هذا. وليدك ولا راجل كان يتضارب كل مرة والله العظيم. انا ضرب الزهرة تقولي خوك خاص. انا ما عرفتش كيفاش ندير معاه. منين يروح يدير ضبطه. تحبي نمشي معاه باش نديفونديها ولا نطبق يديها ونقول تفرج. اكون جيب الخضر من عند خالك. ولا ساعة نحس با تاع طول اللي راهي تمشي بيه الزعم. شوف وليت انا اللي تصرف فيا دروك. ما لا غسلي بالماء الفارسي ماما. هاكي تشوفي ما ربيع ربيع. شنو راح نعمل؟